السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز والاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. تحياتي لكم كبيرة كبيرة اينما كنتم، داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. كي دايرين؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، وحتى شي حد ما تضرر بهاد الليلة ديال السبت. كما كتشوفوا هاد الزلزال، الله يحضر شي سلامه. بصراحة والله الا خفت في الاول، انا كنت ناعسه بعدك 11 الليل وكنلقى الناموسيه بحال شي واحد كيجر بيا، بحال شي حد كيجر بيا الناموسيه، وانا نوض بقيت كندير كنشوف كنلقى ما كاين والو. ونوض خرجت la terrasse كنتاكد صافي، وعرفت بلي هزه ارضيه. ونوض خرجت la terrasse كنشوف، لان ضربت جوج مرات، الضربة الاولى والثانية. الضربة الاولى كانت شوية والضربه الثانية هي اللي كانت مجهده. هي ديك فاش خرجت la terrasse كنحس تما فاش حسيت بالدوخه، بقيت كندير بحال هكا هكا صافي، بحال ما واحد اللحظة ما بقيتش عاقلة على راسي، الله يحضر شي سلامه. وانا كنسمع سميتو كاين الحمام كيبيت على الشجر والحجر، يا الله يا ربي، الحجر الورام والحمام كيبيت على الشجر والطيور وداك الشيء. كنجبرو كيدير، وهذاك الزنق ديال الكوري لاصق على البيت كيدير صافي. وما بقيتش واحد اللحظة قسما بالله ما بقيتش عاقلة على راسي، صافي جاتني الدوخه. هي هذيك خرجت، بقينا جالسين برا، خرجنا بقينا جالسين برا، جلسنا شوية او في الاخر نوضنا دخلنا نعنا الشيطان ودخلنا شهدنا، قلنا اللي كانت مكتبه مرحبا بها، اش غنديرو؟ كانت شي حاجة مكتبه ما عندنا ما نديرو، كلشي في يدي الله وكل واحد وما كتب عليه الله. الله يحضر شي سلامه والله يهدي مدخلق، ربي راه كيبينوا هاد العلامات على الله، وعسى البشر يتراجع الله لانه ولينا كنشوفوا بزاف ديال المناكير، بزاف ديال شي حوايج ما كيتقبلهمش العقل. نطلبوا ربي الله يستر، الله يحضر السلامات. هذا ما كان. منين دخلت الفيسبوك عرفتو لقيت كلشي مقلوب، الناس في الزنقة، كان هادوك بحال هادوك البدون اللي الله يرحمهم مساكن، هادوك اللي ماتوا يا ربي الله يرحمهم ويوسع عليهم، سطات وداك الشيء مساكن حالتهم كتبكي قسما بالله، مساكن رابت عليهم رابو العمارات نطلبوا ربي الله يحضر شي سلامه والله يكتب في راسنا مكاتب الخير، والله يهدينا ويهدي الجميع يا ربي. عرفتوا لاول مرة في حياتي كتصدمني هاد الهزة الارضية، موالفه كتهز ولكن بعض المرات كتحسي المهم شي حاجة بحال هكا وصافي كدوز. لان دابا هاد الهزة هادي فاش ضربت جوج مرات عرفتي الله يحضر شي سلامه وصافي، طلبوا ربي الله يستر. صافي قلت لكم كما قلت لكم داك اللحظة فاش الضربة الثانية ما بقى بحال ما بقيتش جاتني الدوخه، ما بقيتش عاقلة، بقيت كنسمع داك الحجل كنمشيو نطرقوا الحجل يا ربي الحمام كنسمعو كيدير وصافي، داك الشيء اللي بقى في العقل ديالي غير الحمام طاير. اما انا صافي مبقيت عاقلة على والو، والله يستر بحال هكا، والارض كديرها هكا مش كتمشي وكتجي كتغربل. اش نقول لكم، الله يدير شي تاويل الخير والله يستر. طلبوا ربي الله يحط لباس هادشي اللي كاين، وما هو صعيب الزلزال بصراحة والله العظيم الا صعيب.